واحد بيقول يوجد كتاب بالمكتبات اسمه رسائل من جهنم، مقدم هذا الكتاب أب بارز، فبيقول رجاء محبة في المسيح يسوع. جواب لهذا السؤال هو إذا كانت جهنم للآن لم تفتح ولم يدخلها أحد، فكيف عرف صاحب هذا الكتاب وصف جهنم؟ أنا عارف الكتاب ده ومعايا في مكتبتي، وفاكر من زمان وأنا شاب صغير كان أحد الخدام قال إن اسم الكتاب غلط، مفروض يقول رسائل من الجحيم مش رسائل من جهنم. إذا كان جهنم هو البحيرة المتقدة بالنار والكبريت ومحدش هيخشها إلا بعد القيامة، واللي بيروحوا دلوقتي بيروحوا الجحيم اللي هو مكان انتظار للأشرار، فيبقى اسم الكتاب كان لازم يتغير. هو طبعا الكتاب ده كتاب خيال، يعني مش ناس راحوا جهنم وبيبعتوا رسائل، هو بيتخيل كده يعني ان الناس اللي ماتوا في خطيتهم وقاعدين في الجحيم بيبعتوا كلام عن الحالة اللي هم فيها. طبعا ده خيال، اقراه كخيال يعني.